بيها اعتراض. الهوسة على الميت نعم بيها اعتراض، هذا رايي وكل من يحط رايه. ولن ضميري يصيح شاعرنا شجاك، موت عن موت اختلاف هواية، فرق بين المات بحضان السرير، وفرق بين المات وعلى الراية، فرق بين النظفوا له فراشه زين، وفرق بين النظفه وترباسه، فرق بين الماء الاساس ويموت، وفرق بين العنج محط ساسه، الضاعت انفاسه وهم عادي يزيد، مو مثل كل من تضيع انفاسه، الطقته جلطة ويموت من الدهون، يشبه المطقوق جله براسه. فرق بين المات ومخلبص قفاء، الطقته جلطة ويموت من الدهون، يشبه المطقوق جله براسه. فرق بين المات ومخلبص قفاء، وفرق بين الفلة والخلباصه، فرق بين الشرب قوة قلاص موت، وفرق بين الراح صك قلاصه، وفرق بين الباسه تمه من يموت، وفرق بين الباسه القناصه. وانا الجندي المشمم، فدوى اروح لك، انا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار اخذنا على الفشك شمرة. انا الجندي المشمم بالمهد بارود، واحنا صغار اخذنا على الفشك شمرة. انا من انقل جدم توقع دول جواي، انا الجندي العراقي وقائد الثورة، من اقول ان يا علي داعش يذب هدوم قبل سواها جده وطلع العورة. انا من البس مرقط يطق ظهر القاع، أنا من البس مرقط يطق ظهر القاع، أنا شلت العراق على الزند جمرة، أنا المن داهمت خرمشت وجه الغيم، أنا المن رفعت ايد انشقت القمرة، ذيب ومن نام عيوني مفتوحات، أنا ابن الجنوبية وعصبة السمرة. نعم جندي، نعم جندي، ولكن صقر لو هديت، إذا ما بيده صيده ما يطب بكرة، مجرب من فتت رديتهم لسعود، أخذ هيك زلم طبت على الصحراء، ترى الصولة شفتها على الفضائيات، من ذاك النصر ما طلعوا قطرة، الدليل بصف اخوي انكتل ما رديت، ايد تهوس وايد تحفر قبره. انا شماغ الجنوب، انا سويت لهم مساواة بس ولا ما احب، انا مو طائفية. انا شماغ الجنوب وغثرة ابن دليم يسن، ورغم كلهن ما اخذت نظرة، اعرفك ما تسويها وتخون الزاد، قضينا العمر خوة بلبل وشجرة، اذا تعطش بماي وجوهنا نرويك، جوعان الجنوب نمد لك صفرة، او على من حلق اخوي اخمش خبز وطيك، بس لا تطبي الخاطر العشرة، انطيني ايدك محلفك بالعزيز عليك، مو وقت المجافه ومنك اتبرى، انا ابن الموصل ابن الموصل ابن دياله والانبار، فزعت لي قبل لا تفزع البصرة، عراقه وصوت السيف واذبح على الصوت، مو قاطع لشارع واذبح بشفرة، اتغامز ويمنيت مغامز العشاق، اثقال وما غمزنا بيوم للشقره، إذا تنكث الجندي يطيح ملح الهور، من قد ما بنصنا المرجلة مخضرة، أنا من أرجع عدل أمي اش كثر تختاض، أنا من أرجع عدل أمي علي تختاض، ما أريدك تقلي أو جية القشرة، مرضعت يمه مرضعتك مراجل حتى تحمل قاع، أشو رديت كنت بجبهة لو سفرة، لا تطبل بنفس طبل أمك بتابوت، أريد أم الشهيدة السمة لو مرة، خيطت الجفن بيرية من طبيت، أنا ويا الموت زاد وكهكهت فترة، الفشق ما عيب ما ركيته بالشاجور، الفشق ركيته بالكافور والسدرة، جيش الحر الداعش قاعدة التنظيم كل هاي الحثالة، وتسمع الزمرة. قبل هاي الأسماء انتم عرب، قبل هاي الأسماء انتم عرب، شاخوش اريد اليوم اطلع كل حكم دثرة من البيكم نخاني وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة، من البيكم نخاني وما فزعت وياه، قضيت العمر بظهوركم وزرة، لهالساب القدس ريحة عراقيين، وعلى الطينة زلم تستاهل الحسرة، لهالساب القدس نكهة عراقيين، وعلى الطينة زلم تستاهل الحسرة، وحضرتك سوريا من هدة إسرائيل، حضرتك سوريا من هدة إسرائيل، يا هجاب قاعك جبهة النصرة، لو ان عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا لخواتك من مشن أسرة، لو ان عنده حلق ويسولف الجولان عبصرنا لخواتك من مشن أسرة. وعلى فكرة، على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، جيش الحر لداعش. على فكرة من رخصة وحدة الموضوع للأسماء اللي قلتها نوصل الفكرة، بفاضل طبخيته وزمخ يا أهل الشام، القد حكايته خل يوصل الحضرة، القد حكايته خل يوصل الحضرة.